حلزة اسم على من مذكر عربي معناه البخيل أو السيء الخلق أو القصير أو البوم، سموا به على قلة ولم يحيطوا بمعانيه، أصله من غير التاء، وزيدت للتأنيث المجازي، والحارث بن حلزة شاعر جاهلي. وهذا المعنى موجود بالكامل في وصف الفيديو في الأسفل، كما يمكنكم الاشتراك في صفحتي الفيسبوك والإنستغرام لقناة تصميم الأسماء، وهي موجودة في الوصف أيضاً.